واش جيراندو وليتي غا كتخربق اصاحبي، واش اي bricole جا بين يديك كتشدو؟ وهذه هي الحرفة، ما عندنا ما نديرو باش ناكلو شوية ميمي. دابا فهمت كبريد الكتاف. ها ها ها. دابا انت سخون الكتاف فاش خدام؟ انا واش ما عرفتينيش؟ انا صحفي استقصائي. عمرني شفت شي صحفي استقصائي كيستدل غير بالاموات. واش كيجيوك في المنام يعطيوك السكوبات ولا كيفاش؟ ورا الاموات ما يقدوش ينوضوا من القبر ويكذبوني. ها ها ها. انا بعدا راه عندي مصادر، حتى المصادر الوحيدة اللي عندك هي مصادر الدخل من عند اعداء المغرب واللي بغاو يصفيو الحسابات. الحسابات. انت زعما مطفرو عندما تتكلم حاجة السامعين عن الشرف. كلنا في الهوا سوا، العيشة في كندا غالية، خاصني نبوستي ديما باش نعيش حياة الرفاهية، حيت je suis citoyen canadien. هاد citoyen canadien كتفكر حتى كتجيك استدعاء في المحكمة. الوعره هي تا كندا نكراتك، ما كاين اللي يقبل عليك معلم. انا راه ما كيهمني لا المغرب لا كندا، كاين جنسية وحيده اللي كتهمني هي ميمي. هي عمر كيقول لك كوني ابن من شئت ودير العاقه دابا يغنيك مدخوله عن الامل. وكيقول لك المثال: اذا اكرمت الكريم ملكته، واذا اكرمت اللئيم دار فيديو.